السيارة تتوفر على واحد الجهاز ديال الرادار مثبت، radar embarqué. هذه Scout Speed، radar Scout Speed، صنع ايطالي، كيتوفر على واحد الجهاز ديال ال infrarouge، كيتم l'immobilisation ديال côté droit ولا au milieu ولا gauche. تنستعمل en mouvement et en stationnement، تكون غادي تلتقط المخالفات في le sens، تكون في même sens ولا في le sens inverse. تم الانتقال ديال الصور من الجهة الخلفية والاماميه، لانه هاد الصور اللي تيتساقط تيلتقط خمسة الصور ان واحد، la première، la deuxième، troisième، حتى ال quatrième، حتى le cinquième photo. تتكون وعنده واحد الخزان ديالو اللور تيحتفظ على المعلومات، بما فيه تيتوفر على واحد الكاميرا، le champ magnétique ديالو كامل تيصور، بما فيه كاميرا عاوتاني لداخل.